السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الدجاج هذا اللي كيجي بواحد الطريقه زوينه وبنين، واحد البنه ما نقولش لكم عليه. واخا في الحقيقه صراحه انا راه شويه يعني فوت هكا شويه في الطيب، ولكن معليش. فكنتمنى الاعجاب ديالكم، كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال القناه، كنتمنى لكم فرجه متواضعه ان شاء الله. غادي ندوزو مع الطريقه ديال الدجاج. هنا كما كتشوفون عندي دجاجه هنا كامله، قطعتها كلها طريفات هكا شويه صغار. يعني هكا اللي بغى يخلي يدير على جوج اولا على 4، فالمهم هادشي كيبقى اختيار على حساب كل واحد. هنايا كما كتشوفوا عندي تقريبا معلقه ديال الكمون، وعاد زائد مع القزبور تا هو بنفس نفس القياس ديال القزبور. هنا غادي نضيف واحد معلقه ديال العصير ديال الليمون او العصير الحامض. غنضيف هنا شويه الملحه فما تكثروش الملحه، لانه كما كتعرفوا ما كاين لا خضره لا والو. هنا غادي نضيف واحد نص ضامه ديال الزعفران، غير نص، ما ديروش بزاف، وهذه ممكن تستغناو عليها. هنا غادي نضيف تقريبا واحد شويه ديال الماء، يعني ما كاملش حتى نص، ما غاديش نضيفو. هنا كما كتشوفوا انا رجعت فيه تقريبا بحال 4 كاس ديال الماء اللي كنديرو فقط لا غير. صافي من بعد هنايا راه غادي نحرك هاد المكونات مع بعضياتها. صافي من بعد هنا غادي ناخذ دوك الطرف ديال الدجاج، فغادي نرقدهم فيها مزيان، وغادي نخليهم هكا تقريبا واحد المده ديال تقريبا شي 3 سوايع انا اللي خليتهم هكا مرقدين باش هكا يتشربوا مزيان. صافي هنا غادي نديرهم في الكوكوط، وغادي نخليهم مرقدين هنا في الكوكوط. في هاد الاثناء هادي غادي نصاوب الرز. هنا بالنسبه للرز عندي فله حمراء، عندي فله خضراء، عندي شويه ديال الرز ديال الخيزو محكوك، عندي حبه وحده ديال الثومه. بالنسبه للعطريه هنا عندي شويه ديال الثوم بودره، وعندي شويه ديال البزار، وشويه ديال القزبر يابس، شويه ديال السكنجبير، وشويه ديال الخرقوم، بطبيعه الحال الملحه، وعندي هنا بصله محكوكه. هنا في الطنجره غادي ندير واحد المعلقه ديال الزبده، غنضيف شويه ديال الزيت. انا غادي نخليهم حتى غادي يسخنوا تذوب هذيك الزبده. غادي ندير البصله هنايا غادي تشحر ليا مزيان. وغادي ندير ديك الحبه ديال الثومه. هنا غادي نضيف خيزو. هنا بالنسبه للبصله فكنخليوها تشحر حتى كيبدا يتبدل فيها شويه اللون، يعني حتى كيولي اللون ديالها غادي بحال هكا يبدا كيصفر. من بعد هنا غادي ندير الفلافل. هذا الرز هذا كيجي صراحه كيجي في المذاق ديالو زوين بهذه الطريقه هذه. انا غادي نضيف غير الملحه بوحدها. انا غادي نضيف الرز. هنا الرز درت تقريبا واحد 250 غرام ديال الرز. انا الرز غسلته وخليته مرقد في الماء شحال، يعني خليته ياك غسلته تقريبا شحال من مره، وعاد خليته مرقد في الماء، يعني خليته اطول المده هكا في الماء. من بعد صفيته خليته كيتقطر من داك الماء. صافي من بعد انا غادي نبدا نقليه حتى هو مع هذوك الخضره باش يتقلى ليا كمزيان حتى هو. انا من بعد غنضيف الماء غادي نضيف تقريبا الدوبل ديال الرز. انا بالنسبه للرز تقريبا جاتني فيه شي زلافه، وهنا درت 2 زلايف ديال الماء. الرز هنا بالنسبه للرز درت الرز كلاصي. صافي هنا من بعد غادي نضيف ليه دوك التوابل.
وهنا راه غادي نضيف واحد يعني واحد التوابل اخرى اللي صراحه كتزيدوا واحد المذاق تا هو زوين. هنا غادي نزيد دوك التوابل ديال الخضر المجففه، يعني اللي راه كاينين كتباع دابا تقريبا راه ولات موجوده، فكتضيف لها حتى واحد المذاق زوين. صافي من بعد هنا غادي نخليه حتى غيطيب مزيان، يعني هكا نقص عليه شويه البوطه وغادي نخليه حتى غيطيب. هنا غادي نضيف له واحد شويه ديال القزبر والمعدنوس. هنا من بعد ما طاب ونشف كما كتشوفوا جا على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للدجاج هنا غنضيف له واحد شويه ديال الزيت، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الزيت، ماشي بزاف. صافي هنا غادي نسد الكوكوط وغادي نردها طيب. وهنا العافيه راه غادي تشوفوا العافيه، يعني غادي نقص على العافيه تقريبا على يعني على غتكون على هكا قليله. انا كما كتشوفوا نقصت البولطه حتى للحد. فبالنسبه للدجاج هو هذا كان على هذا الشكل. من بعد ما طاب داز تقريبا، هو اصلا خصو تخليه واحد 25 دقيقه. انا بالنسبه للدجاج انا راه خليته فات تقريبا عليه واحد ساعه ونسيته. صراحه جاب الله ما تحرق ما والو. فكان هذا الدجاج هو على هذا الشكل هذا، ولكن البنه ما نقولش لكم عليها. المهم رافقته درت هذوك الرز في طبيصلات ودرت شويه ديال الشلاضه معاه، ورافقته بالمشروب ديال الحامض كما كتشوفوا. فكانت هذه غديوه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كنبغي نشكر جميع متابعين ديال القناه ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.